بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. هذا الشهر العظيم شهر رمضان هو شهر الرحمات والنفحات والقربات. نعم، هذا الشهر أوله رحمة وأوسطه مغفرة وآخره عتق من النار. الله تبارك وتعالى جعل صيام هذا الشهر رحمة لهذه الأمة المباركة، وجعل فيها ليلة القدر، جعل ليلة القدر التي هي خير من 1000 شهر في هذا الشهر. لماذا؟ رحمة بهذه الأمة التي أعمارها قصيرة وأعمالها قليلة وذنوبها كثيرة، فالله تبارك وتعالى رحمة بهذه الأمة أن جعل هذا الشهر العظيم، هذا الصيام العظيم، وجعل في هذه الليلة المباركة التي هي خير من 1000 شهر. فما أعظم أن يعيش الإنسان هذا الشهر ورحمات هذا الشهر. والله تبارك وتعالى أنزل فيه القرآن فهو رحمة، والله تبارك وتعالى شرع فيه القيام وهي رحمة. ولذلك من صام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه، ومن قام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه، فهو شهر المغفرة والرحمة. ومن قام ليلة القدر إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه، كما في حديث البخاري ومسلم عن أبي هريرة رضي الله عنه وأرضاه. إذن يا أيها الأحبة، هذا الشهر العظيم فيه الرحمة من الله تتنزل، تتفتح أبواب الجنان وتغلق أبواب النيران وتصفد فيه الشياطين. لماذا؟ رحمة بهذا الإنسان. فنسأل الله يجعل هذا الشهر شهر رحمة لنا، وأن يجعلنا من أهل الرحمة، وأن يرزقنا فيه العفو والمغفرة، إنه على كل شيء قدير. وأسأله تبارك وتعالى أن يبارك لنا فيه ويجعلنا فيه من المرحومين.